خبز تاع les sandwichs. هذا الخبز يجي خفيف بزاف، préparation تاعو سهلة وطيابو بزاف ساهل. والداخل ديروا واش حبيتو. انا درتو باللحم هكا، اللحم قطعته صغير وحمرته في الكوكوطه، ونصو درتو بسكالوب تاع دجاج، كيما حبيتو لداخل. وانا الخبابز وهاد الحفايس نحب نعجنهم بماء بارد، سمعوني مليح، ماء بارد وحليب بارد، باش وشنو نعطيلو وقته تاع الراحه. نخلي هذيك ال pâte نغلقها في فريجيدير ونخليه يريح. نبداو la recette. عندنا كاس ماء، كاس حليب باردين، مغرفه ونص تاع خميره، مغرفه كبيره، مغرفه صغيرة سكر. نخلطوهم مليح، ندير لهم مغرفه كبيرة تاع الخل، 6 مغارف تاع الزيت، 6 مغارف كبار تاع الزيت، مغرفه كبيرة لحظه، اللي ما عندهاش لحظة معليش، حبه بيض، ونطمو بالفرينه، و2 مغارف صغار تاع الملح. كي نطم بالفرينه العجينة ماشي شاده روحها وماشي تتلاصق بزاف، تتلاصق شويه. ومن بعد ندخل لها مغرفه كبيرة تاع زبدة تكون طريه، ندخلها بالعقل، ما تخافوش، كي تدخلوا الزبدة شتو العجينة تنحل شوية ومن بعد تعاود تنطم. نخلوها تخمر، ومن بعد هنا دبروا راسكم، تحبوا خبيزات كبار، تحبوا خبيزات صغار، المهم حلوهم هكذا رقاق وروليوهم هكذايا، اغلقوهم مليح وحطوهم يخمروا. كي يخمروا مليح دهنوهم من الفوق بحبه بيض مخلطه مع شوية حليب. وهنا voilà، كي خمروا دهنتهم. طيبوهم في كوشة ما تكون سخونة ما تكون باردة، اللي يحب دير زرارع، وكي تخرجوهم يكونوا يابسين كي الحجره، غطوهم بطرشونه وبصحتكم.